اني هو حسن تيوب هيرو السابق. راح تقولون ليش السابق وليش سويت العنوان حسن، سويت العنوان انه منو اني. راح تعرفون بهذا الفيديو ليش كتبت العنوان منو اني. هسه راح نبدأ الفيديو، انتظرونا ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد. عن شباب، اني اسمي حسن، حسن تيوب هيرو. هاي قناتي الجديدة. ذيك هسه راح نكتب القصة. ذيك القناة راحت، يعني شنو راحت؟ انا كانت عندي قناة اسمها حسن تيوب هيرو، مسوي ايموجي لايك، تمام؟ هاي القناة استمريت بيها 5 اشهر، 5 اشهر، تمام؟ 5 اشهر، وصارت 300 مشترك، 352 مشترك يمكن، او 292 مشترك، اي هذا اللي اتذكره، يمكن 292 مشترك كان العدد مشتركيني قبل 3 ايام، 4 ايام، اسبوع، قبل اسبوع دزولي يوتيوب، قناتك لازم تسجل دخولها مرة ثانية. انا كالعادة اروح ادخل اسوي كل شو كلاشي، ادخل كلمة المرور من مسوي لقطة شاشة وكل شو كلاشي، دخلت كتبت كلمة المرور، يطلع لي هاي الصورة، يقول لي سوف يحذف حسابك بعد 29 يوم قبل، بس هسه صار بعد 25 يوم، وهذا أسوأ الكوابيس. دخلت التالي، كتبت كلمة المرور، البريد الإلكتروني، حاولت البريد الإلكتروني، خليت رقم هاتف، خليت رقم هاتف، حاولت، كل شي ماكو. أحاول وأحاول، مثل ما أنتم شايفين هذا الفيديو قاعد أعرضه، أحاول وأحاول ما أقدر. خلف الكواليس كنت مسوي، طلعت لها كلمة تقول لازم تثبت هويتك وما أدري شلون، وأنا سويت كل شي، يعني كل شي، كل شي يقول لي حدث خطأ، هذا كل ما سنفعله، لا نستطيع فقط هذا الذي فعلناه، ما أدري شلون. أنا بلحظتها ضاجت 292 4 أشهر، عود أنا ردت أصير مشهور، وهاي آخر شي هاي الطموح كلها راحت. فوقها بوقت الدراسة، بوقت أول متوسط، طبعا أنا اللي ما يعرفني أنا بصف الأول متوسط، وراح أنشر لكم فيديوهات وأعيد وأعيد وأعيد، وأنا بعد ما واصل مشترك ولو مشتركين لو 3. إلى متى؟ إلى متى شباب؟ إلى متى؟ تعبت تعبت تعبت. آخر شي يوتيوب يقولي بعد 25 يوم سوف يحذف حسابك، وأنا قناتي تعبان عليها. هسه هاي الصورة اللي قاعد تشوفونها مال القناة مالتي القديمة، طبعا خليتها على هاي القناة. حاليا اسم قناتي حسن تيوب، بس هاي الاتش يقول لي بعد 14 يوم يلا، استغفر الله ربي واتوب لك، بعد 14 يوم يلا تقدر تعيد تسوي اسم بعد جديد. انا دست الله يا ودي تسميه حسن تيوب هيرو. قناتي ذيك راحت، تعبان عليها، كله تحشيش، كله ميمز، قصة صاحب الخير. اسمع صوت الشراقي. 2025 هسه راح تصير الساعة 12، هسه بهذا الوقت راح تصير 2025. شباب ليش ما اروح اصور لكم شجرة كريسماس؟ سويناها، بس احنا ما نسوي شجرة، احنا ما نسميه كريسماس، احنا نسميه دورة السنة، يعني كريسماس حرام، احنا اسلام ماكو كريسماس، كريسماس هاي للمسيح، واحنا شنو اسلام؟ فاسلام ايام اني مسلم، تمام؟ فاحنا نحتفل بدورة السنة، تمام شباب؟ وهسه راح اشوفكم شجرة كريسماس. طبعا شباب شوفوا هاي شجرة كريسماس، ما شاء الله، اللهم صل. شوفوا هنا ميري كريسماس، شلون هي؟ هاي هنا، هاي تشوفون هاي راح اخليها بعدين هنا، وراح نشغلها لكم. والساعة 12 بالليل يمكن راح اصور، نسوي فيديو كل بواحد يمكن شورت. تمام شباب، هسه يلا نكمل الفيديو مع بعض. الله أكبر، بعد إلى متى هالقناة راحت؟ 292 مشترك، تعبت عليه وصار لي 5 أشهر على هالقناة، وبعد 25 يوم راح تحذف قناتي. كتبوا لنا شباب بالتعليقات، هنا بالتعليقات شلون أقدر أحل هاي المشكلة، وشلون صح تاريخ ميلادي، ولازم فوق 13 سنة. هسه أنا سويت تاريخ ميلاد، كل شي طقيت لأن نقطة شاشة وكتبته بورقة وقلم. شباب، ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس.